هذه كي ندورو اليمين، حنا رانا نكونو في اليمين تاعنا دايرين اليمين. donc لو ما كون ما نلقاوش، accélérer شويه، كون ما نلقاوش اشارة تكون لنا مثلا افسح المجال ولا افسح الطريق ولا stop ولا ضوء احمر، الاولوية لينا غندورو اليمين. كيما هنايا نقص شوية بال frein، نقص نقص هاد ال volant هنا، إن كان هذاك ضايع، هات هنا، زيد شوية زيد. إن كان هذاك اللي كان جاي en face ضايع حتى هو معنا، حنا نفوتو ولا هو؟ هو هذاك اللي كان جاي en face قبل ما ندورو، لو كان مثلا حتى هو داير معنا من تحت، شكون يفوت الاول؟ لا رانا في droite نتاعنا دايرين la droite، donc حنا نفوتو. فهمت la différence بين الدورة اليمين واليسار؟ كي تدور اليمين وما كاين حتى اشارة تقول لك خلي الناس الاخرين يفوتوا، هاو انت تفوت كي تدور اليمين. على هذيك كي يكون التقاطع شوية واضح والرؤية واضحة نقدروا نفوتو deuxième بلا ما ن dégrader ولا نقص شوية ال frein، نقص نعديو من هنا، نقص نقص، non ماشي ندورو، نعديو برك première، dégrader première. عندنا هذيك دور شارع، عندك دور هاد شوية هنا وراح من بعد هيا دز، بدا هز l'embrayage، بدا هز، بدا هز وجد روحك واش تخدم خلاص. حط شيرك، هات هنا شوية. اش كي تخدمها فين تلقى الراحة مع روحك باش تخدم حاجة واحدة اخرى وتنسى به اكثر للطريق. هات شوية هنا كي يكونوا نوخر الحشر هكذا، و des fois يكون مثلا كيما سيارة مركونة والعرض نتاعها هادي صغير كيما هذا الكاميون، كي تشوف لازم تتمني تجبد شوية لهيه ومن بعد juste ما تفوت فيه تعاود ترجع شوية اليمين، فهمتني؟ donc ما تقعد ماشي كان حتى زير ال volant هكذا وقعد ماشي عند روليان. هز شوية رجلك، هات هنا ال volant، accélérer شوية، هز رجلك نديرو première rapide شوية، هات هات هنا شوية ال volant، accélérer شوية وهز شوية، هز شوية، خلي رجلك هكذا، هات هنا ال volant، هات زيد عبد هات، زيد هات هنا، زيد شوية لا زيد زيد، خلي هاد الطوموبيل تاعك تحكم شوية، ما تميش انت روحك، ما تميش راسك، parce que كان تميل راسك هكذا تبان لك مازلت بعيد، تبان لك راك بعيد mais هز شوية، هز شوية رجلك، هز accélérer شوية، هات شوية هات شوية عندك. تبدا هز شوية رجلك، هات شوية هنا، هات هنا، هات راح ندورو à gauche، هات هنا شوية بعد، هز شوية رجلك، هز رجلك embrayer بلا ما تفريني، embrayer نعاود ن accélérer شوية ونهز شوية، راح راح عبد الهادي، راح خلي يرجع ليك هكذا، دور ال volant، دور تبع الطوموبيل، خلي يرجع ليك هكذا، وبدا رجع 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 وهز، لا ما تزيدش l'accélérateur عبد الهادي، هات شوية حتى نهزو l'embrayage بالعكس باش نزيدو l'accélérateur، ما نقدروش نزيدو في السرعة وحنا ضاغطين على l'embrayage. هز رجلك embrayer ما تفرينيش، ن accélérer شوية وهز شوية، هز شوية، خلي يرجع ليك هكذا. ها ما استعملناش ال frein، بلوكيناها غير ب les pédales. وقتاش نخدمو هكذا؟ كي نعودو رايحين نحبسو ولا المدة زمنية صغيرة خلاص، d'accord. mais لو كان نكونو مطولين نحبسو مطولين، نحبسو normal، دير pas mort، وكي تجي démarrer راك démarrer بال frein à main، طلع ال frein à main تاعك و démarrer، دور شير عندك، embrayer freiner بالعقل هنايا، هذا راح يدير station هنايا، embrayer freiner، نحبسو له هنايا عبد الهادي، نحبسو له هنا، نخليوه يدير المناورة تاعو ومن بعد نروحو ن accélérer شوية وهز شوية برك، خلي ال talon تاعك يهز، هز l'embrayage وروح. d'accord اثناء شوف راح ندورو على اليمين هنا، نقص شوية ال frein، نقص، هات هنا، هز l'embrayage بالعقل وانت ضايع، هز هز l'embrayage، هز، هات هنا، هات accélérer شوية على هادي، هز شوية، دور لعندك، دور دور croiser يدك sinon ما تخلصهاش. embrayer، هز رجلك embrayer، freiner شوية، حبس له هنا، حبس له هنا، accélérer شوية، هز شوية، هز هز، خليه يرجع ليك هكا، شوف اليسار واليمين وروح بالعقل. تولها موراك نقص شوية، تولها ما يخرج هذا، حط الحفرة. هذه في الوسط. Accélérer شوية شوية، نقص شوية، نقص نقص، dégradé première، نقص مليح نقص مليح، بدا عطاك شوية فرق، ما تحبسهاش، accélérer شوية، هز شوية، هز، لا هز شوية، جبد شوية عليه، زيد زيد لهيه لعندك، voilà. كي يجي واحد لازم تبعد شوية منه، هات شوية، هيا واش ندير؟ تولع من الناس اللي ماشيين منه. نقصو شوية ال frein، نقص dégradé كيف كيف، نقص شوية، نقص، شوف منا ومنا، هاتك بالعقل وراح. شوف طولت انت شوية في l'embrayage. حنا السيارة كي تكون في حالة حركة نقدرو نهزو l'embrayage شوية خفيف، رايحين ندورو à gauche، clignotant، هز شوية رجلك، شوف اليسار واليمين، شوف منا ومنا، وقعد هنايا بلادي، voilà. Non قصدي تسمى قعد في droite نتاعك، ياك ما تزيرش بزاف في la gauche، هاد شوية. هيا نزيد نديرو deuxième، première، زيد شوية برك ودير deuxième. هاد شوية هنا، شوف اليسار شوف اليمين، accélérer شوية باش تحافظ على الريجيم تاعك، وزير شوية la droite، عاود نعاود كي تروح شوية لوسط الطريق. تبع في الطريق. ها؟ لا ما تتبعش، دور شوية لعندك، يلا. هات شوية هنا، هات هنا. نقص شوية ال frein، رايحين ندورو à droite، شوف اليسار شوف اليمين، خلي شي رجلك وهات ال volant، هات زير شوية la droite تاعك، احكم la droite تاعك، زير زير عبد العزيز، دور. ما تميش انت راسك وتشوف معاها بدون رد فعل، لازم la droite هذاك اللي كي تشوف ليه انت. يا خا حنا تفاهمنا، نشوفو قبل ما ندورو، نشوفو البلاصة اللي رايحين ليها وندورو للجهة هذيك ونديو السيارة للبلاصه اللي كيشوفو ليها. ما تفهميش بزاف، accélérer شوية. ال dos d'âne كي تكون هكذا عريضة وما طلعش بزاف وكذا تقدر تديها normal بالسرعة معقولة. هز شوية رجلك كيما هنايا، تقدر ما تفرينيش normal. مازال شوية، مازال عندنا شوية الوقت باش نخدمو. شوف موراك دوك شوية، رجلك على ال frein، embrayer مليح، ما ديرش première، صبر نشوف نحبسو، بالك نحبسو، ما نحتاجوش نديرو première. فريني بالعقل، première، كنديرو première باش نديماريو. دايما كي نحبسو نحبسو deuxième. حنا وقتاش كي نديغراديو ونكملو نمشيو، هذيك كي يكون على حساب واش كيشوفو حنا باللي ما محتاجناش نحبسو، شغل نديغراديو ونكملو نمشيو. Mais كي تشوف هكذا سيارات مركونة وحابسين وانت رايح تحبس، حبس deuxième normal، حبس deuxième ومن بعد دير première تاعك ومشي. حسيت لها هربت بيك شوية ولا ما هربت؟ ها؟ هبط شوية l'embrayage، هبط l'embrayage، فريني شوية، هيا فريني فريني هنا شوية، فريني، حبسها شوية، ناكسيليري شوية، شوف ديرش كاع ال frein، ناكسيليري شوية، نهز شوية برك، خلي يرجع ليك. هز l'embrayage بالعقل، هاد شوية هنا، نقص شوية ال frein الأول. ما كنت كهربت بينا شوية، علاش؟ منين نضغط على l'embrayage هو الأول، حنا قبل ما نضغطو على l'embrayage حتى نحكموها شوية بال frein، من بعد نضغطو على l'embrayage. À part في الطلعة ما ديرش، ما تفرينيش، الطلعة ديال ال frein. هاي هز بالعقل وراه، هز هز l'embrayage، هز هز خفيف شوية. كي تكون السيارة تاعك في حالة حركة تقدر تهز l'embrayage شوية خفيف. ما جبدش عليها عبد الهادي، زيد زيد، خلي الكاد يروح مع المورا، ما جبدش عليه، عاود رجع هنا، رجع زيد شوية، دور شوية عندك وراح شوية، ماشي كاملة. كي تشوفش كتدخل بين السيارة هادي، منين كي تهز رجلك ضربة واحدة نكسومبري مليح وفريني بالعقل، هز روحك باش تعاود démarrer. شوف الا ما كانش حتى شي خلاصو السيارات هنا، دوك اللي قدامك هاولو كيمشي انت تتبع موراك، سيري شوية الاول وما تفش بزاف، خلي يرجع ليك هكا.